وهنسرح من تحت لفوق كده عكس الشعر. اول حاجه هنعملها ان انت تسرحي عكس الشعر اهو كده. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. لو اول مرة تشوفوا القناة يا ريت تشترك فيها وتدوس لايك الجميل بتاعك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. حلقة النهاردة هنتكلم فيها عن ازاي تسرحي القطة بتاعتك ويعني ايه تساقط الشعر. يلا بينا نبدأ الحلقة. انا جايبه لكم القطة بتاعتي النهاردة كيتي. كيتي الجميلة العسولة دي الطيوبة، هي ما شاء الله عليها هادية. وهنبدأ نشوف ازاي الاول هنسرح شعرها. دلوقتي هتجيبي من عند محل الحيوانات الفرشة دي. تمام. اهي بتبقى بالمنظر ده، بتبقى سلوك كده، بتبقى عاملة كده بالظبط. خلاص. ودي انسب فرشة ان انت تسرحي بيها شعر القطط. ليه؟ لان هي بتجيب كل حاجه وفي نفس الوقت مش بتوجعهم خالص. يعني انت ما تقوليش دي سلك هتعورهم او اي حاجه، لا بالعكس. دي انسب فرشه، هي اللي هتطلع لك كل الشعر الميت اللي جوه، اللي بيقع، اللي انت بتلاقيه على السجاده او بتلاقيه في الانتريه وبيبقى مضايقك طول الوقت ومش عارفه تتخلصي منه ازاي. تمام. يلا بينا نبدا. اهو احنا كده واحنا بنبدا هنبدا طبعا نهدي كيتي عشان هي متعصبه شويه مش عارفه ايه اللي عصبها. نبدا نهديها شويه كده، طبطب عليها. تمام. وبعدين هنقعدها كده اهو، وهنجيب الفرشه وهنسرح من تحت لفوق كده عكس الشعر. اول حاجه هنعملها ان انت تسرحي عكس الشعر اهو كده. تمام. والافضل ان انت تسرحي لها كل يوم، او لو انت مثلا مش فاضيه او وراكي شغلك او ما بتبقيش، القطه ملهاش مزاج ان هي تسرح 3 مرات في الاسبوع كفايه جدا ان انت تسرحي لها شعرها اهو، بحيث ان الشعر كله ما يتكومش حوالين بعضه ويبقى فيه شعر ميت وانت مش عارفه تطلعيه اهو. بعدين بترجعي تاني كل الشعر ده اهو كده اهو. تمام. وننيمها كده ونهديها اهو اهو. ونسرح وهنيجي تحت هنا عند بطنها كده، هنسرح برضو كده من تحت اهو عشان نشيل كل الشعر الميت اللي بيطلع عندنا في الفرش اهو. تمام اهو. في ناس كتير بتشتكي بقى من تساقط الشعر ومبتبقاش عارفه هو بيقع من ايه. فانا هقولك تساقط الشعر ده ممكن يكون من ايه. تساقط الشعر ده نوعين: نوع طبيعي بيقع طبيعي كده لوحده، والنوع التاني بيبقى من سوء التغذيه. النوع الاولاني الطبيعي بيبقى في تغيير الفصول، وده سهل جدا ان انت تجيبي الفرشه دي وتسرحي لها يا اما مره كل يوم، ومده التسريح بتبقى 10 دقايق بس عشان القط بيزهق، يا اما 3 مرات في الاسبوع. انما بقى التساقط اللي هو مش طبيعي، اللي هو بتلاقي شعر القط على طول بيقع وحتى مهما بتسرحي وبتطلعي هو بيقع، ده بيبقى سوء تغذيه. سوء التغذيه دوت ان انت بتاكليه اكلات مش صحيه خالص. فانا كنت عامله فيديو هسيبه لكم في صندوق الوصف دوت الاكلات الصحيه للقطط. طبعا ممنوع السكريات نهائي، لان دي بصي من اخطر الحاجات المشاكل اللي بتقابلنا مع القطط. ولو كمان في مثلا عندك فطريات، القطة عندها فطريات او براغيث، فانا هسيب لك برضو علاج البراغيث برضو تحت في صندوق الوصف. انما لو في فطريات في القطة، ممكن الفطريات دي تسبب لها حاجة اسمها صلع، فدي لازم تعالجيها قبل فوات الاوان علشان تلحقي ايه القط بتاعك يبقى كويس وما يتضرش. فادي الكيتي الاموره بتاعتي. ماشي. انا عندي سيمبا كمان. انا عندي سيمبا بس سيمبا مش هادي خالص ما بيحبش يقعد يعمل معايا حاجه خالص، ولا يصور معايا ولا يعمل معايا حاجه. مسافه ما بقعده كده بص تلاقيه زهق بسرعه ومشي جري. بصوا هي بتحب تلعب معايا دلوقتي، هي عايزه تلعب. بصوا كده ده يعني لعب ويا رب يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش اللايك بتاعكم الجميل وتشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.